سالو مي شيغ زيليف، كنتمنى تكونوا بخير. دونك التلاميذ ديال بروميير اني السنه الاولى يعني كوليج. هذا نموذج ديال الامتحان الاخر اللي عندكم في الدوره الاولى، يعني الامتحان الاخر في الدوره الاولى، بانكم درتوا الشهر اللي فات امتحان ودابا في السيمانه الجايه يعني فهاد السيمانه امتحان ولا ورا العطله. ورا العطله يكون امتحانات. هنا بعض المرات كتلقاو انني في الامتحانات نماذج اللي كنخدم معكم النصوص كتعاود، ولكن الاسئله دابا اللي غتشوفوا من غير النص، يعني النص انا حاولت نجيب النص اللي يكون فيه لو ديبي ولاكسيون لا فان، يعني نجيب لكم لو كونط كامله من البدايه للاخر، يعني حتى اللي شاف راه النص واخا نكون معاود ولكن مبدله الاسئله، الشكل ديال الاسئله انا مبدلاهم، زائد جايبه اسئله اخرين، وفي اللونغ جايبه الاسئله ديال اللونغ الاخرين اللي عندكم دابا في الامتحان، ماشي داك الاول اللي درناهم، غير باش تكونوا عارفين انه واخا تشوفوا النص كيتعاود ولكن نعطيكم الاسئله الاخرين اللي عندكم، يعني الدروس الاخرى اللي قريتو هو اللي كاين فيها امتحان. دونك دابا نقراو التكست ديالنا، نشرحوا التكست وعاد نشوفوا لي كيستيون. دونك هاد البروميي باراغراف: il était une fois كان يا مكان une reine qui vivait dans un magnifique château. reine هي ملكه كتعيش في واحد القصر زوين. elle avait une petite fille، عندها واحد البنت سميتها نومي بلونش نيج. علاش سميتها بلونش نيج يعني بيضه بحال النيج؟ باسكو سون تان، حيت اللون البشره ديالها ايتي اوسي بلون كو لا نيج. حيت هو علاش هي سميتها لا نيج بلونش نيج، حيت هي بيضه بزاف هاد البنت. دونك هنايا عندنا غير لو ديبي، يلاه كيمهدوا لينا كيقول لنا كان يا مكان، كيعطيونا لو طون، كيعطيونا لو ليو عايشه في القصر، البيرسوناج، عاد ندخلوا لاكسيون شنو طرا ليهم. اي سي ليفر ولي ليفر ديالها يعني الشفتين ديالها ايتي اوسي روج كو لو سون، وفما يعني احمر بزاف بحال الدم، يعني هي زوينه. ان جور، هنا عندنا لاكسيون، دخلنا لاكسيون، عندنا تغيير الاحداث، عرفوا لنا بالشخصيه. دابا قالك واحد النهار لا غين مورو، هذيك الملكه اللي الام ديال بلونش نيج ماتت. لو روا الملك بري اون اوتر ايبوز، يعني تزوج خدا مرا اخرى، كي ايتي ميشونت اي جالوز، يعني هي اللي ميشونت قبيحه، اي جالوز دو بلونش نيج، يعني وكتغير من بلونش نيج حيت بلونش نيج زوينه. سون ميغوار ماجيك لوي ريبيتي سون سيس، هذيك المراه اللي تزوجها عندها واحد الميغوار مرايه سحريه، لوي ريبيتي كتعاود ليها سون سيس بدون توقف، كل نهار كتقول ليها مدام فوزيت بيل، يعني كتقول لها المرايه انت زوينه. مي ولكن بلونش نيج اي 100 فوا بلو بيل كو فو، يعني 100 مره، يعني 100 يعني 100 مره زوينه عليك نتيا، اللي كنتي انت زوينه هي احسن منك، يعني ديما هاد الميغوار كتقولها ليها. دونك شنو دارت هي الكماله ديال القصه ديالنا؟ الوغ لا ميشونط غين ديسيدا، اذا هاد لا ميشونط الملكه يعني القبيحه ديسيدا دابوندوني سوفاجمون بلونش نيج دون اون فوري، يعني قررت ديسيدا قررت دابوندوني يعني تخلى على يعني بواحد الطريقه سوفاج وحشيه، تخلي بلونش نيج دون اون فوري، يعني بغات تلفها وتخليها بوحدها في لا فوري. دونك heureusement لي سيت نان، يعني لحسن الحظ، هنا بدينا الفقره الاخرى، يعني هنايا الريزومي ديال لو كونت كامله. يعني هما الاقزام السبعه اون اكويي بلونش نيج دون لور جولي ميزون، ولكن هذاك الاقزام لي نا اكويي استقبلوا بلونش نيج عندهم في الدار ديالهم، يعني ما خلاوهاش بوحدها في لا فوري، يعني استقبلوها. دونك دابا نشوفوا لي كيستيون. دونك دابا ندوزو نشوفوا لي كيستيون. السؤال الاول اونتور لا بون ريبونس، يعني اونتور يعني دور على الجواب الصحيح. يعني سو تيكست اي، هذا النص اللي قرينا، واش اون افيش ولا اون بون ديسيني ولا ان كونت؟ دونك حنا بلا ما نحتاجو نفكروا سي ان كونت، دونك حنا كنقراو اصلا دابا لو كونت. لا دوزيام كيستيون relève la formule qui introduit ce compte. لا فورمول يعني العباره اللي كنبداو بها هاد لو كونت، يعني واخا ما تكونش كتعرف فرونسي شنو هي العباره اللي كنبداو بها هاد لو كونت هذا، هي il était une fois. حنا رجعنا لو تكست باش كنبدا كنقول كان يا ما كان، يعني il était une fois هذه هي العباره اللي كنبداو بها لو كونت ديالنا. دونك ندوزو، عطيتكم اسئله اخرين يعني خرجناهم من هذا لو تكست هذا، ومازال اليوم في العشيه ان شاء الله غادي نحط لكم نموذج اخر فيه الكماله ديال الدروس اللي عندكم مع بزاف ديال الحاجات اخرين، اسئله اخرين. شوفوا هنايا دابا السؤال 3 قال لك كي سون لي بيرسوناج دو سو تكست. هاد لو تكست هذا نخرجوا لي بيرسوناج.
دونك لي بيرسوناج عندنا بلونش نيج يعني بيرسوناج برينسيبال، سون بير الاب ديالها كاع اللي ذكروهم لينا وحتى لا غين يعني الام ديالها الاولى، لا ميشونط غين واللي تزوجها يعني دوزيام ايبوز يعني الزوجه الثانيه، اي لي ساتنا يعني والاقزام السبعه. هادو هما البيرسوناج اللي ذكروا لينا في التكست. شوفوا دابا السؤال 4، relevez le mot qui annonce la fin. استخرج الكلمه اللي كتنعلنوا بها على النهايه، فين الكلمه اللي كنقراها كنعرف صافي راني دابا عندي النهايه. نرجعوا للتكست باش نوريها لكم. دونك هنايا رجعنا للتكست، هي هذه heureusement. heureusement يعني لحسن الحظ، يعني صافي كنعرف راسي القصه راه سالات. heureusement اللي عندنا finalement enfin عندنا بزاف لي زانديكاتور اللي كيعلنوا لينا على لا فين. لا كيسيون 5، شوفوا السؤال 5، relever l'ami du personnage principal. قالك استخرج الصديق ديال يعني الصديق، وهنا عندنا كان عندنا بزاف شكون هما الاصدقاء ديال لامي البيرسوناج برينسيبال، وهما داك الاقزام 7 يعني اللي ستنا هما اللي يعاونوها. لا كيسيون 6، كومون لامي هاد الصديق هاد الاصدقاء هادو اد بلونش نيج دون سو كونت، يعني كيفاش انا قلت لامي ولكن هما راه لي زامي كيفاش عاونوها. دونك اون اكويي بلونش نيج دون لور جولي ميزون، انهم استضفوها عندهم الدار ديالهم، هادشي فاش عاونوها. كي هي لينمي السؤال الاخر العدو هو لا ميشونط غين، يعني شكون العدو هو الغين اللي جات الثانيه ميشونط. هنا عندنا دابا ندوزو لا لونغ. conjugue les verbes entre parenthèses au passé simple. دونك هنا غادي نصرفوا في الباسي سامبل، خصكم تكونوا ضابطين القاعده مزيان ديال الباسي سامبل باش تعرفوا سكونجيغيو. نشوفوا ليكزامبل الاول، قال لك لوم تيي لا بول يعني قتل لا بول. نتوما كيفاش غادي ديروا تصرفوا؟ خصك تكون قاعده. دابا انا كندير تخرج اللي ما عارفش القاعده بالنسبه للافعال ديال بروميي غو في باسي سامبل، هادو هما لي تيرمينيزون اللي كتبت لكم بالحمر، اي ا اس ا ام ات ار. يعني مثلا تيي جو تيي تو تيا بحال هكا، يعني لوم تيا قتل. ديجا انا خادمه الباسي سامبل درس بوحدو خاص بالباسي سامبل، اللي ما عندوش اللي ما عارفش القاعده نصيفط ليه اللين. il ouvrit فتح. عندنا لو فيرب اوفرير، يعني هنايا لو فيرب اوفرير troisième جروب، هو عنده اي اس يعني غتبقى بحال هكا، هو الكونجيغيزون ديالها اي تي. دونك ما يمكنش انا في التمارين انا نعاود معكم الدرس كامل، الفيديو يطول بزاف. اللي ما عارفش باسي سامبل والقاعده وكيفاش يكونجوغي نصيفط ليه يخلي لي في الكومونتير باش نصيفط له اللين ديال الدرس ديال باسي سامبل بوحدو خادمه. هنا عندنا il ne trouvait عندنا بروميير جروب، عطيتكم هذوك اللي بالحمر التيرمينيزون غتجي تروفا. هنا عندنا il elle oublié يعني تولي حتى هي او ار اوبليا، التيرمينيزون ما كيتبدلوش. لو كونساي elle parlait حتى هو بروميير جروب، اذا elle parla هنا عندنا ما كيتبدلوش لينا. نشوفوا دابا السؤال الثاني، قال لك دون دو فيرب انتروديكتور. شنو هما لي فيرب انتروديكتور؟ قريتوا هاد الدرس القواعد. لي فيرب انتروديكتور هما الافعال اللي كنبدا بهم الحوار. مثلا قال احمد جوج نقاط وكنقول شنو قال. هذاك قال سميتو فيرب ولكن انتروديكتور يعني كنقدم به الحوار. هذوك هما باش كيتميز ليا الديالوج كنلقى فيه فيرب انتروديكتور. مثلا سال وكنعطيه. دونك مثلا قالك عطيني جوج الافعال اللي كنستعملهم هما هادو، دير كنقول قال، وسانتيروجي هي سال احمد دو بوين وكنعطي الجمله. troisième question donne les signes de ponctuation du dialogue. يعني شنو هما ادوات الترقيم ولا علامات الترقيم ديال الحوار باش كنعرفوا الحوار باش كيتميز ليا. اولا كنلقى لي تيغي عريضات وشونجمون ديال بيرسوناج كيتبدلوا، لا بونكتواسيون بوين دانتروغاسيون اكسكلاماسيون، وكنلقى لي فيرب انتروديكتور يعني البونكتواسيون جمعت فيها كلشي دو بوين وكلشي. هنا شوفوا معايا السؤال 4، قال لك كونجوغ لو فيرب être ولا او افوار ا لامبارفي، بمعنى نديرو حنا لي فيرب غنكونجيغو من عندنا ما عارفينش واش ندير انا، واش اتر ولا افوار. اذا انا خصني نكون ديجا عندي قاعده وعارفه نميز ونفرق ما بين واش ندير هنا اتر واش هنا ندير افوار. كي ندير نعرف. هنا قال لك كون جي جو، شنو نقول كون جيتي في لامبارفي اتر ولا كون جافي جون. اتي هو كنهضر على راسي انا كنت، وافي هو عندي. اذا شنو نقول كون عندي جون شابه، راه نقول ملي كنت جون. اذا عندي كون جيتي جون. اتر يعني كنهضر على راسي انا. هنا جي دي دون بوينتو، واش غنقول جافي كانوا عندي لي دون بوينتو سنان
ولا نقول كنت انا سنان. ما يمكنش نقول جيتي كنت انا سنان، نقول عندي سنان. اذا افوار هو عندي، هو ملي كنبغي نملك شي حاجه كندير افوار. اذا نصرف افوار في لامبارفي شنو نقول؟ جافي دي دون، كانوا عندي لي دون بوينتو يعني حادين. انا نقول il، ادي عارضه اخرى جمله اخرى، il un pauvre homme. شنو نقول؟ il avait عنده un pauvre homme رجل فقير، ولا نقول il était un pauvre homme، ولا هو كان فقير il était un pauvre homme. يعني كندير لا ديسكريبسيون كنوصفو. دونك هنايا نقول كنعطي واحد النعت كنعتو il était pauvre، يعني اتر كيكون حتى الحاله. جيتي هوروز كنت فرحانه، كتعطي حتى الحاله ديالك. هنا هاد البوفر اوم اون بيتيت في. شنو نقول؟ هو كان بنت. ما يمكنش نقول افي عنده بنت صغيره. افي اون بيتيت في. نشوفوا دابا لا كيسيون 5. هذا درس اخر ديال لوبليغاسيون و لانترديكسيون. اوبليجي يعني هنا شنو قالك؟ سولي لي فراز كي اكسبريم لوبليغاسيون. غتسطر على الجمل اللي كيعبروا لي على لوبليغاسيون هي الضروره. اي اونكادر لو موين اتيليزي، واطر الموين اللي استعملناها. يعني غتسطر على واحد الجمله غتقول هذه هي اللي كتعبر على الضروره. باش عرفتيها هذيك الكلمه اللي خلاتك تعرف هذيك هي الضروره ناطروها. اونكادغي يعني دير ليها اطار. دابا شنو هي الضروره؟ هي ملي كنقول يجب ضروري خصني ندير واحد الحاجه. هذا الدرس ديال لانترديكسيون يعني شي حاجه انتردي ممنوعه. كنقول il ne faut pas، لا يجب، il est interdit. ودابا هما طلبوا منا غير لوبليغاسيون. اوبليغاسيون هي الضروره. باش كنبغي ندير الضروره كنقول il faut يجب، ولا كنقول il doit يجب. عندي عبارات دابا بحال الاولى اللي سطرت عليها هذه لوبليغاسيون. علاش؟ حيت بان لي il faut respecter la nature، خصنا نحافظوا على الطبيعه. et protéger les arbres، نحميو لي زاربر. اذا الكلمه اللي قالك اثر عليها هي il faut. باش عرفتها انا اوبليغاسيون حيت عندنا يجب il faut. عندنا هذه الثانيه اللي صدرت لكم عليها حتى هي كتعبر لي على لوبليغاسيون ضروره. جو دوا ريسبكتي لو ريغلومون دو ما كلاس، يعني خصني نحترم قانون القسم. اذا باش عرفت انايا اوبليغاسيون بجو دوا، هذه اللي اثرت عليها جو دوا هي يجب. وعندي الثالثه اللي بقات لي الاخرى اون اي اوبليجي de bien travailler pour réussir. on est obligé، حنا ملزومين ضروري خصنا نخدموا باش ننجحوا. اذا شنو هي المعين اللي كتعبر لي على الضروره؟ هي on est obligé. يعني الاستاذ يعطيك جمل، مازال نخدم معكم امتحان بطريقه اخرى في الدرس. يعني نتوما اللي تركبوا جمل ونعطيكم يعني طريقه اخرى وكيفاش كيتحط الامتحان بجميع انواع الطرق ديالو. هنا اخر سؤال بقى لينا، قال لك entoure les mots qui appartiennent au lexique des comptes. entoure يعني غدور على الكلمات اللي كينتميو للليكسيك، يعني الحقل الدلالي ديال لي كونط. يعني عندي كلمات بزاف ديال الكلمات. دونك هما هادو اللي اثرت بالاحمر اللي كنلقاه في الكونط، يعني ليكسيك يعني مصطلحات اللي كنلقاهم بزاف في لو كونط. راه صافي هادوك ديال لو كونط. وكاين شي كلمات ما عمري ما لقيتهم في لو كونط. اذا انا غندور غير اللي كنلقاه في لو كونط. نبداو بالاولى. عندنا سورسيير. سورسيير هذه كنلقاوها في لو كونط. عندنا بيشرون حتى هي كنلقاوها في لو كونط، يعني كنلقاوها في لو كونط. دونك فابل ما كنلقاوش لو كونط. برنس امير يعني كنلقاوها في لو كونط. باغيت ماجيك يعني عصا سحريه حتى هذا المصطلح ديال لو كونط. وعندنا في ثالثه يعني لهداك الجنيه مارين، هذيك الجنيه الصغيره اللي كنسمعوا سوندريون، حتى هادو مصطلحات كنلقاوهم في لو كونط. اللي هذيك اللي حدا فيه ليفر ما كنلقاوش مكتوب في كونط. انترديكسيون المنع، هذا هي درس ما كنلقاوهاش، ماشي مش مصطلح. كور ما كنلقاوهاش. بالي يعني شي حاجات اللي مميزين معروفين، كنبقى نقول شاطو بالي هو القصر، هذه كنلقاوها. اللي حدا بالي هي نا اقزام يعني قزم، حتى هي كنلقاوها. كلي مارين وداك المفتاح ديال لا مارين حتى هي كنلقاوها. واخر حاجه هي الاخرى اللي دورت عليها مورال الحكمه. كنلقاو الحكمه في لو كونط.